السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير في تمام الصحه والعافيه ان شاء الله يا ربي. ايوا دابا غادي نجرب معكم واحد الكيك يومي، خصوصا مع هاد الايام اللي كيكون موجود فيها المندرين. واحد الكيكه اللي كتجي زوينه ورائعه. كنديروها بالمندرين اللي كيكون هكا. انا كنختار هاد المندرين اللي كيكون الجلده ديالو رقيقه هكا كيف ما كتشوفوا، وكيكون فيه الماء بزاف. هاد المندرين هو اللي كنستعملو. حاولوا تستعملوا المندرين اللي كتكون الجلده ديالو رقيقه، يعني هانتوما الجلده ديالو قداش رقيقه. هذا هو المندرين اللي كنستعملوه في هاد الكيكه. والمكونات طبعا بسيطه ما فيهاش شي حاجه بزاف. فقط كنحتاجوا المندرين، كاس السكر، 3 البيضات، كاس صغير ديال الزيت اولا كاس الا ربع ديال الزيت، وفاني وخماره، 2 الخمارات، والدقيق على حساب الخليط. وكنضيفوا معاه كاس الماء. ممكن هذاك الكاس الماء تعوضيه بكاس الحليب. انا كندير كاس الماء باش يجيني داك اللون واضح ديال المندرين، حيت المندرين غنديرو بالقشره ديالو. اما الا بغيتو ديروا كاس الحليب راه ممكن ديروا كاس الحليب. المندرين كنديروه بالقشره ديالو، ما تخافوش منه، حيت هاد القشره اللي كتكون رقيقه هكا ما كتكونش مره وما كتبانش بالمره في هاد الكيكه. كتعطينا غير اللون وكيعطينا حتى المذاق ديال المندرين اللي كيكون مجهد. نبداو على بركه الله. دائما ما كنقول لكم المساند الرسمي. بلا ما نبقاو نديرو كل حاجه بوحدها، كنديرو كل شيء دقه وحده. نبداو على بركه الله. كناخذوا الخلاط ديال المولينكس كما العاده، نديرو فيه المندرين، ثم كنديرو 3 البيضات، كاس ديال السكر، كنضيفوا عليهم كاس الا ربع. كنقيس بالكاس ديال العنبه. انا هذا هنايا راه كاس الا ربع، كاس صغير ديال الزيت اولا كاس الا ربع من الزيت، زيت المائده طبعا. ساشي ديال نكهه الفاني من فئه 7 غرام، سكر الفاني، ثم كنضيفوا عليهم كاس ديال الماء وكنطاطلو باش كنطحنوهم مزيان. ونتلاقى معكم. كاس ديال الماء اولا كاس ديال الحليب، كل واحد يضيف اللي بغا. الا بغيتي يبقى اللون واضح يعني تجيك الكيكه صفراء، ضيفي كاس ديال الماء. ومن بعد ما طحناه، الا كان عندكم طحانه كطحن مزيان العناصر، طحنوا بلا ما تصفيو. اما الا كانت عندكم حسيتوا بها ان ما غطحنش لكم الليمون مزيان اولا تخلي لكم شي طريفات منه، صفيوه. الخليط ديالنا كما كتشوفوا، انا عندي المولينكس كطحن مزيان. صافي كنبدا نضيف الدقيق على حساب الخليط طبعا. راه كناخذ واحد 2 الكيسان حتى الكثار، غيكون شي 3 الكيسان. كنضيفوا بعدا شويه ديال الدقيق، نخلطوا العناصر. شفتوا اللون كيفاش داير والرائحه رائعه، رائحه المندرين كتعطي. كنضيفوا الدقيق نصف الكميه تقريبا. كنضيفوا عليهم الخمارات، كيف ما شفتوا 2 الخمارات. واحد شويه طريقه قليله، واحد شويه ديال الملحه، ماشي بزاف. كنبقاو نضيفو الدقيق بشويه بشويه وحنا كنخلطو. الدقيق طبعا ضروري يكون مغربل باش ما يبقاوش لنا التكتلات ديالو. انا راه ديجا غربلتو عاد حطيتو تما. حتى كنخلصو نحصلوا على هذا الخليط بحال هكا كيف ما كتشوفوا. كنضيف تقريبا واحد المعلقه ديال الخل، اي نوع ديال الخل عندك ديروا قياس معلقه صغيره ديال الخل، كيعطيها واحد الطراوه. صافي. وكندوزو
باش ندهنوا المول بشويه الزبده ورشوه سواء بالكوك اولا بالدقيق. انا غنستعمل هذا المول اللي درت ليه شويه الزبده وغبرته هكا بالدقيق، ثم غنوضعوا فيه الخليط ديالنا. ضروري ما نهزوه الفوق كيف ما كتشوفوا. كندخلوها الفران اللي كيكون سخون على 180 درجه صافي، ونتلقاو من بعد ما كطيب. من بعد ما طابت كطلع مزيان طبعا كتشوفوا هكا، يعني راه كتجي مزيانه. كندخلوا فيها شي موس هكا ولا كوردون ولا شي حاجه وكيخرج لينا نقي، كنعرفوا ان راه طابت كلها تحمرات. اللون ديالها راه كتشوفوا كيفاش كيجي، راه كيجي رائع. كنستعملوا الاناء ديال التقديم، كنقلبوا هذاك المول فيه كيف ما كتشوفوا كما العاده. هادشي معروف عندنا. راه كتكون ساهله باش تزول، راه ما كتلقاش فيها شي صعوبه لاننا ديجا دهنا بالزبده ورشينا حتى هذا، ورشينا الدقيق اولا الكوك، راه كتزولها بكل سهوله. انا راه باقا سخونه، انا راه كنمس هذا من الاحسن تزولها وهي سخونه ماشي تخليهاش تتبرد. بالنسبه للتزيين بغيت تخليها بحال هكا راه رائعه، هي هكا لا درتي شي مول شي قالب بحال هكا زوينه راه كتعطيك، يعني كتستغنى على التزيين. بغيتي تزينها باي حاجه ممكن تزينها. انا هنا وضعت الكريم باتيسير، درت غير معلقه ديال الكريم باتيسير مع معلقه مع كاس ديال الحليب، معلقه ديال السكر. الكريم باتيسير كندير ديال الحامض، هي اللي كتعطيني هذا اللون هكا، والمذاق ديال الحامض كيتواتى مع المذاق ديال الليمون. صافي كنكبو تماك فوق الكيكه، راه كيعطيها واحد المذاق زوين. غير هو نتوما الكريم باتيسير ما تكبوهاش عليها وهي سخونه بزاف، كنحاولوا نبردوها. راه كيبان لك فيها تكتلات لان بدات كتبرد، ماشي مشكل، وانما ما نخليوهاش ما نكبوهاش عليها وهي سخونه بزاف. كنقصد الكريمه ما خاصهاش تكون سخونه بزاف، حيت ملي كتكون الكريمه سخونه والكيكه سخونه غادا تعجن شويه من الفوق. المهم هادو هما النصائح اللي عندي. كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. الا عجبكم ما تبخلوش عليا بالبصمه ديال الاعجاب، خليوها باش الفيديو يوصل لاكبر عدد، وعاونوني بالتعاليق ديالكم وبالاراء ديالكم والبارطاج مع العائلات ديالكم. ولا كنتوا اول مره تزوروا القناه ديالي ضغطوا على زر الاشتراك باش يبقى يوصلكم كل جديد. اللي عجبتكم القناه طبعا، وكنجدد الترحاب بكم كاملين، الناس الجداد الناس القدام كلكم، كنقول لكم مرحبا بكم في القناه اللي هي ديالي وديالكم. الى اللقاء فيديو قادم ان شاء الله.